السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا على خير وبخير. كيف ما عودتكم ديما كنجيب لكم الجديد، وهاد الجديد اللي جايب لكم هاد المرة غادي يصدم بعض الناس اللي موالفين كيسافروا مع العربية. المهم ندخل في صلب الموضوع. العربية حيدات الحقيبة اليدوية من التذكرة، يعني إلا قطعتي تذكرة ديالك عادية راه ما عندكش الحق تجيب معاك ديك الباكاج امان ديال 10 كيلو. عندك الحق تجيب معاك صاك صغير ديال 5 كيلو، ويكون القياس ديالو 40 على 30 على 15، ويدخل كامل في ديك البلاصة الصغيرة اللي في الكباري. الخاصية الثانية اللي دارت العربية هي إلا قطعتي بي بازيك أي تذكرة أساسية عندك فيها الحق في حقيبة يدوية ديال 10 كيلو، زائد حقيبة أسفل المقعد اللي القياس ديالها ما كيفوتش 40 على 30 على 15. وبطبيعة الحال عندك الحق فقط في 2 بياس، إلا جبتي الثالثة غادي تخلص عليها الفلوس. بالنسبة إلى قطعتي بي ايكونوميك كيف ما سبقت وشرت ليه في الفيديو السابق ديال العربية، عندك فيه الحق في حقيبة يدوية ديال 10 كيلو، وحقيبة ديال 20 كيلو، زائد وجبة ساندويتش قريعة ديال الماء. والحاجة اللي تزادت عليها هي ديك الحقيبة الصغيرة أسفل المقعد. والاختيار الأخير اللي بقى هو بي إكسترا، اللي هو بالدور ديالو جات فيه ديك الخاصية ديال الحقيبة تحت المقعد، زيادة على الحقيبة اليدوية ديال 10 كيلو والوجبة والحقيبة المشجرة ديال 25 كيلو أو 30 كيلو أو 40 أو 50. وللإشارة فقط، إلا خديتي كتر من 30 كيلو خاصك تفرقها على 2 باكاجات. وفي الأخير كنشكركم على الوقت اللي عطيتوني، واللي عنده أي تساؤل يخلي لي كومونتير أو صيفط لي في الواتساب من الأحسن ونشرح ليه أكتر إلا ما فهمش شي حاجة. وإلا عجبكم الفيديو ديروا جيم وابوني، واهم حاجة بارطاجيو باش يستافد الجميع. شكرا لكم ومع السلامة.